تزيد لي على هاد البلاصة هاد. هذاك مبيوع. مبيوعه. لا خويا، خلينا ناكلوا اخويا الصحراوي 10:30. عندك كان، اسمح لي والله اخويا الا كان عندك ما شاء الله، وال citron وال citron حاجة فورة. السلام عليكم، كي راك داير؟ هذا هو المحل، هذا محل معروف وغني عن التعريف، ما خصناش نعرفوه. والبلاصه نتاعه ها هي من هنايا تاع السبع، الطريق تاع ال rond-point تاع السبع، من هنايا تدور مع الدريبه تاع l'abattoir الفوقه، تطلع تخرج في l'abattoir هنايا، هاد الدريبه هذا ها هو هنايا. هذا هو المحل تاع الحسن. ها المنتخب الوطني باش اللي غادي يشوفوا الفيديو. مرحبا بهم اخويا. تهلا لي فيهم خويا الحسن. ياه. الله يبارك فيك. الدراهم ولا بلا دراهم؟ شوفوا خوتنا هذا الشيء يهضر كد لي على هاد البلاصة هاد. هذاك مبيوع. مبيوعه.